في رمشة عين من مستير خارج حزين، بدموع من القلب، بدموع من القلب نودع فيك، بدموع من القلب، بدموع من القلب، بدموع من القلب. ماني ناسيك يا مهما يصير. En fait, Mestir, c'est un concept. Une personne qui n'a pas vécu هوني معناها ne peut pas ressentir شنو عبد عاش 5 ولا 6 ولا 7 في مستير. Des expériences, des souvenirs, قراية, تعب, des émotions, de l'échec, ça peut arriver aussi. عشنا loin de nos parents, de l'indépendance, de la responsabilité. نتذكر أول نهار جيت فيه معناها première année، الحق حاجة مزيانة وعشنا une expérience معناتها خرجنا فيها changés, différents كلنا، معناها كبرنا لهنا. فما برشا تعب وبرشا stress، اما بعد نخرجوا منها اقوى. باش نتوحش اللي عندي l'occasion باش نجي كل يوم لهنا وال sens de l'appartenance نتاعي لل fac. باش نتوحش bien sûr صحابي اللي هي احسن حاجه تنجم تكون لهنا. يوم اللي جيت فرحت بحلمة، اليوم مشيت عيني ظلمة، حلمة وفات وأحلى أيامات، هوني في عيني الدنيا حلات، بدموع من القلب، بدموع من القلب نودع فيك، بدموع من القلب، بدموع من القلب، بدموع من القلب. ماني ناسيك يوم مهما يصير. هو بعضنا في الباهي في الخايب، من الصباح لليل نفس العبيد معاك، معناها باش تلقى روحك تعيش معاهم بالحق كل شيء، معناها متاع باش تتغشش، باش تبكي، باش تفرح، باش تعيش كل شيء مع نفس العبيد. شوية شوية فرحانة باش ينقص عليا le stress، باش ينقص، ما عادش فما غسرة، ما عادش فما اكزامانات، ما عادش واحد حاط يد على قلبه ويشوف زعما ننجح زعما ما ننجحش زعما. اما مانيش فرحانة خاطر باش توحش صحابي، باش توحش العباد. C'est un soulagement اللي احنا كملنا. اما ça fait vraiment mal au cœur. C'est vrai quand on pense باللي هكا c'est fini, on reviendra plus، ما باش تبدل le rythme، باش يمشيو العباد اللي عرفناهم وباش يبعدوا علينا. باش توحش عنا عمر، باش توحش الفيران، احنا منهم باش نتوحشوا، باش نتوحش سوار، باش توحش ملاك، توحش هبه، توحش groupe كان، توحش صبري، توحش حمزه، توحش اعز اصحاب في الدنيا والله عرفتهم وين. نقول لهم نحبكم. نخمم اخر سبتمبر في مستير، اخر اكتوبر في مستير، اخر شهر في مستير، كهو ما عادش فما حكايه في مستير. مش صحابي، عائلتي، نقول لهم باش تقعدوا ديما صحابي وعائلتي الثانيه. كهو. تبدا في وقت نتاع غصره على الاخر، تلقى عباد يقفوا معاك وعباد يشجعوك. Le soutien هذاك ما كنتش نتصور روحي نجم نلقاه في عباد اخرين que ta propre famille، فهمت؟ نحب نقول لهم اللي j'ai appris beaucoup de choses avec vous، واللي بالحق معناتها كنت ياسر مسكرة على روحي وليت عبد اخر، و معناتها نحبهم على الاخر. و نقول لهم ميرسي على خاطر عديتوا معايا 5 سنين من الباهي والخايب نتاعهم. باش نقول لهم باش نتوحشكم برشا، اما نعرف اللي حكايتنا مش باش توقفوني. مستير وفيت، اما صحبتنا ما زالت. فيها شقيت وسهرت ليالي، وفيها لقيت ضحكي وهبالي، قلب حزين بكات العين، ماني ناسيك يوم مهما يصير، بدموع من القلب، بدموع من القلب نودع فيك، بدموع من القلب، بدموع من القلب، بدموع من القلب، ماني ناسيك يوم مهما.